خالتي، المهم انا كنت ولكن ما كيبقاش فينا الحال، واخا كنكونوا خويبات ديما كنصاحبوا مع الزوينات. وهيا وتسناي. وضروري كيكونوا جوج دراري، كيكون واحد زوين وحده تا هو واحد خايب. وتسناي. دريات، واش كذبنا ولا لا؟ نيشان. خويبات وصحابتنا، وصاحبتك زوينة بوغوصه، وتا داك الزوين اللي جاي عند الزوينة كيكون مع خويا. ايوا المهم خالتي، انا كبرت في هذيك الفكره، كبرت معايا حيت اصلا كنت كنسمعها. ماشي كنا خويبات، كنا مفرطات شي سنة نقد. لا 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 خالتي، سمعت انايا. شي سنة نقد بلاتي، شي سنة نقد الفرشيطه، طفر عمري بها 5:30، شي ودنين فيهم الصبغيه، غادي هكا نقراو، شي طابليه عامرة بالمرقه، غطات امك بها وصلت الخبز عطاتك تلبسيها، وحنا انا غادي الطابليه عامرة. لا اقسم بالله الطابليه عامرة السميده، واحد الشهر طالع للسما، واحد السبرديله مكملاها بالكرتون باش تجي قدك، والسميده غادا والسميده كنسو السميده، امي غطات بها الخبز، انت غادا من خبز الفران وفيه جوج صدفات قدام الداج ديال الطابليه. ايوا يا خالتي، المهم خواتاتي، كان عندي خواتاتي بيض، انا اصلا خرجت بحال قلتي كنشبه لواحد جداتي كانت سمراء، تخيلي الصقوعيه كي دايرة. المهم انا خواتاتي كلهم تيشبهوا لماما، بالسالف، رطب، بيضات، انايا جيت ماشي كحلة، ولكن دغيا كتشد فيا الشمس، وإلا شدت فيا ما كتحيد مني حتى كيقرب يجي الصيف الاخر عاوتاني كتعاود تشد فيا، يعني مدوز تصاوري كامل. دابا انا راه بياضيت شوية، ولكن تصاوري فيهم كحلة. الشعر مكربب، عرفتي الشعر كيغوت اللي خلقو. المهم صافي ديك القضية. ولا الرجال راه ولاو كيتقلبوا، ولا الكيراتين كلشي ولا كيتسبسب. حنا ما كان عندنا لا كيراتين لا والو، كنت كنشد الحديدة ديال الحوايج وشعري باقي فازق طش، اقسم بالله كنت كنعس واختي كتجي والترطيبه الترطيبه. اختي كتجبدني حتى كيدير طش. ايوا المهم خالتي، المهم ما نعاودش ندوز الطفولة هكا. كانوا ديما كيقولوا لي فيك غير اليدين والرجلين، ما عرفتش علاش كانوا كيقولوا لي زعما بحال يدي ورجلين اللي زوينين، زعما فقدي الامل في راسك. المهم ما هنين كبرت هكاك، وانا بحال قلتي شي واحد اللي بوهالي، انا ما سوقيش، انا كنضحك كناكل كنقرا صافي ما على باليش. ايوا حياك الله، تتزوجت انا الاولى فيهم كاملين، لا بنات خوالاتي كاع دوك الزوينات. المهم مني انا كنقول ماما راه غادي يجي واحد يخطب، قالت لي واه مني كنتي باين العرب وانت كي دايرة باينة داك غي. سبحانك يا عريم دي لوفلي، كنت كنقول لامي الله يرحمها انا باقا صغيرة، انا الاولى غنتزوج، قالت لي هاي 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 خليو حنان قد النخلة ويخليو ليلى وغيجيو عندك انت. كنقول لها اقسم بالله غير ما تزوجت انا الاولى، وما قال انا الاولى تزوجت. وحق الله يا خالتي، اصلا ماما قالت لي مني انت دايرة هكا. دابا انا المشكلة هما واخا زعما مني كبرت وقريت وخدمت قابلت راسي، ولكن هما في عيبين عينيهم بقاو كيشوفوني ديك الخيوبيه. برافو عليك. واش فهمتي؟ هذيك ديما الخيوبية. كتبان لهم هذيك الخايبة ديال الدار. هذيك الخايبة، واخا زعما وليت كان زعما الشعر راك قلتيها كلشي ولا دابا كيتقاد، ولكن انايا مهم يشوفوك بديك النظرة ديال شعرك حرش واخا تصايب. زعما شعري حرش وخويبه، فهمتي؟ خداو ديك الفكرة ديال في الدار الخويبه، لدرجة انهم كيدلعوني بالخويبه، واش فهمتي؟ جاب الله من جاب الله. اي لوفلي. واحد مع الراجل الله يرحمه قال لاختي حاله اللي في المانيا مسكينه، كنقول لكم اللي في المانيا باش تعرفوا ماشي هذه لينا، راه ماشي كنمشي في المانيا، راه كلشي في الخارج. قال لها شوفي شوفي مزيان نستفيد من كتشبه، بدات كتشبه فيا ويقول لها شوفي شوفي مزيان ماشي كتشبه نانسي عجرم. اختي مسكينه دارت ليا هكا، قالت لي ناري مسكين طيح على راسو، قالت لي ناري مسكين طيح على راسو. لا شوفي شوفي مزيان ملي كضحك دريسيه لمن كتشبه حنا اختي مع الكاميرا خايبة كدير فيا. قال لها غير شوفي مزيان شوفي، قالت له ما عرفتش، قال لها ماشي غنانسي عجرم. انا مسكين طيح على راسو، قالت له في وجهه انا مسكين طيح على راسو. كملي. المهم نكمل لك. صافي مني جيت عند ماما ما دخلاتش ليها راسها، فهمتي؟ ديك القضية ديال ما خداتنيش زعما بالمعقول. زعما وطفرنا زوجنا حتى اللي قبل منك وعندي في العائلة هذوك البنات اللي فاخرات. المهم ما نعاودش لك ال taille وداك الشيء والشعورات، المهم ما نعاودش لك يعني، لكن في شي مجمع. بناتي عافاك من الصباح تيقولوا لي خالتي واش نجحتي؟ عبد الرؤوف غنمشي درت الامتحان وعطاوني النتيجه، نجحت. خالتي واش نجحتي؟ عبد الرؤوف عاد وصل الامتحان قالوا لي كي تبارك الله قافزه ناجحه. ان شاء الله خالتي، ان شاء الله. و3 شهور عاد يجاوبونا. كملي. ايوا المهم قلت لك يعني، لكن في مثلا في داك المجمع ديما انا كتلقايني حتى ما جايباش العين بالمره حتى 1% والو. صافي مهم هاد الدري هذا اشنو، مهم هاد الدري اصلا تعارف هكا بسيط. انا اصلا لحد الان ديما تنسولو تنقول زعما شنو عجبك فيا. المهم دابا انا جايك الهضره. صافي قلتها لماما، دابا انا ملي قلتها لماما ما تسوقاتش، وبحال قلتي غادي يجيو السيمانة الجاية، ماما ما كنت حركت فيها حتى زغبه، ما تيقتنيش. غير ضحك عليها شي حمق. واش فهمتي زعما شي واحد تفلى عليه وانا تيقتو. صافي المهم مشات هكاك، انا كتب لي السيدة ما تحركات ما خملات، كتعرف ديك التوجاد. قلت لها ماما راه تندوي معاك بصح، راه السيدة راه غيجيو عائلته هادو هادو. قالت لي سيري شوفي على من تلعبي وسيري شوفي على من تفلاي. Lovely، اقسم بالله هذا النهار ديال الله اللي محسوب فوتوكوبي. المهم نوضي نوجدو، قالت هاي جاي تيجي ونجيرو. وحق الله قالت لي انا تنطر من الشرجم، قالت لي تنطر من الشرجم ونشوفوا هاز. جاتني في راسي شويه، قالت لي واش نوجدو، قلت لها صافي امي بلا شرك. انا تسنى عرفتي بحال قلتي السبت غادي يجيو. ما ناضت السيدة حتى بالطليب، جيت عندها بالخميس باقا عاقلة في العشية، واحد بديت كنحلف وحق الله ماما تجيين. قالت لي والله يمك ويكون شي شمكار ولا شي حباس ولا شي هادي تنوريك. المهم قلت لها غيجي وغتشوفي وغادي تعرفي. انا ما بغيتش نوريها لا الصويرات ولا حتى شي حاجه. وقلت لها، وقالت لي شوفي انا ما غنقولها لا للعائلة وعندها خواتاتها. قالت لي ما غنحضر، قالت لي غتمشي تشوهيني غتجيب لي شي coffre اكثر منك. قالت لي ما غنقولها لحتى واحد، داك الشيء غتبقى بيني وبينك، حتى باك ما غيحضرش. قلت لها ويلي با خصو يحضر بزاف، واش حيت خافتني. صافي قالت هذه جايبه ليها شي coffre. كنت privé. قالت لها وحده سمعوها خايبة حتى واحد ما برك عليها. لا لا دايرة compte privé. ودارك جنبي جنبي دري. بلا ما تنمروا عليا رانا عرفت رحيه البيروا. قالت لها سمح لا حرام عليكم. لا ما تقول يا خالتي لبسي البيروا راه عرقت. قالت لي اسمع يا كرشي كرشي. قولوا لي انا سيري جمعي الماليطه غدا غدا لبرشلونة. تسناي خالتي نعاود لك وسيري تسناي. ما نمشيش لا ما نسدش بنتي. كندوز معكم وقت ممتع اقسم بالله. ايوا يا خالتي نكمل لك. صافي وصل النهار الموعود، جا الراجل غتجي عائلته. ماما تصدمات، ماما قالت المهم فاش دخلوا يعني العريس باين. علاش كنتي عليا قلتي يا privé ولاو كيدخلوا لا راه خالتي كيصيفطوا ليا واقيلا الوريدات داكشي علاش. رديهم ليا رديهم. شوفي غا بيني وبينك بلي صافي خالتي صافي. الله يا ربي. ايوا يا خالتي نكمل لك. ديما ضحكه بنيتي. امين يا ربي. انا من هادشي كامل بغيت نوصل ال message تنسالي للبنات بلي خليك غير كيف ما انتي. برافو عليك. خليك كيف ما انتي. شوفي والله ما تعقدي الا كان الشعر، شوفي والله هذا اللي غادي يبغيك تغيب واخا تكوني جالسة حدا هكا وحق الله ما غيعايرك ما حتى شي حاجة. برافو عليك يا بنتي، برافو عليك. كتوصلي ال message للدريات باش يثيقوا في راسهم. برافو عليك يا بنتي. وانا خالتي اقسم بالله انا نجي باش نجي لك النقطة اللي نفعتيني فيها والله يرحم لك الوالدين. برافو عليك بالله الله يرحم لك الوالدين. حيت علاش في واحد اللقطة في واحد اللحظة المهم وشي شهرين دابا انهم بغاو يشكوني في راسي. المهم انا جاية انا ما كنت ما على باليش، ما على بالي بالعالم. ديك القضية ديال انا نقيه، فهمتي؟ يعني المهم العفن ما فياش، ولكن داكشي اللي عطاني الله راضية به، ما غنحمقش راسي وما غنعقدش راسي وكلشي. مني جاو، المهم العريس مفروز ما بين باه وما بين خوه. هادي ماما شافتو كتجي عندي كتقول لي: واش متاكدة هذا جاي يتزوجك انتي؟ دابا هو تبارك الله يا اختي راجلي. واش متاكدة يخطب فيك انت؟ ماما عرفتي كتشوف فيه وكتشوف فيه، قالت لي: يا نوضي وريه شعرك. قالت لي: علاش صايبتي الشعر؟ قالت لي خلي. قالت لها نوضي وريه شعرك. قالت لي: يا ماما علاش صايبتي الشعر بتاع حرام؟ علاش درتي المكياج؟ اويلي عرفتي، قالت لي: اويلي اويلي، تفليتي على السيد، تفليتي على. عرفتي، والمشكلة خالتي ما عنديش المؤهلات تما، ما عنديش. هي القلبه. دايرة غير l'éponge، تا مؤهلات ما عنديش. كتقول نقصي من داك l'éponge. اويلي عرفتي كتجرني البيت فين كنبدل، كتقول لي: لا حتى بغات ترجعني خايبة داك النهار، صحه. اول واحد كيتنمر عليكم هو والديك. والدي، عرفتي ماما كتقول لي: لا ما ديريش شعرك هكا، ما تفرقيش هكا، خليك باش تبان لك السنطيحه، وانا ما عنديش شوية السنطيحه. وخافت انه يا اما ما يرجعش يا اما يديني ومني ندوش يبان شعري ويرجعني. نوضي وريه السنطيحه. عرفتي ما بنعاوشك، ما كرهاش تعريني لي وتوريني كيفاش دايرة. نوضي ديري السنطيحه وريها لك. حيت ما تيقاتش. المهم السيد تبارك الله. قلت لها نوضي وريه السنطيحه يشوف. علاش صوبتي شعرك؟ خليه هكاك. قلت لها راه كاع البنات كيتقادوا، واخا زعما خليني انا. المهم ما بغاتش. يا ربي حبيبي قتلتيني بالضحك. قلت لها نوضي وريه السنطيحه. قالت لي كنت دايرة ديك الفرقة هكا جنب، قالت لي: لا خلي كلشي يبان، خلي كلشي يبان. وكتقول لي درت راه خايفة يديك ويردك. قالت لي قالت لي غتمشي، قالت لي ويلي على بنت الحرام تمشي تدوش لي غرده في شهر العسل. دوش شهر العسل يردك. ايوا المهم حلتي الخلعة ديال هادوك جايين للدار، ما حلتي الخلعة ديال ماما شوية ما كرهاتش تنتف ليا داك الشعر. ايوا المهم مني كيزيدوا وكتمشي تجلس معاهم وكتشوف الشفافية. ماما ما بغاتش، ماما بحال غتفلى عليه، انا بحال غتضحك عليه، جاتها بحال غتضحك عليه بيا. مني كتمشي تجلس وتشوف كيفاش كيهضر وكتمشي تشوف كيفاش كيهضر. ماما جاتو بحال ضحكوا عليه. وحق الله، وكتمشي عنده كتشوفو كيفاش عرفتي يا امك كيفاش جالس. جبتي سنطيحتك. وكيفاش كيهضر وكيفاش جالس، وكتجي عندي كتقولي: اويلي على بنت الحرام واش هدمت. المهم قالت لي: واش تفليتي عليا؟ واش كنتي كتصيفطي لي شي تصاور ماشي ديالك؟ المهم ما خلات ما قالت في ديك النهار. كنقول لها راه ماما راه تنعرفوا، راه هادي راه كنهضر معاها، راه كان كيقرا في البلاصة فين كنت كنقرا وهادي وهادي. المهم والو، صافي السيد كيدوي عادي، هذاك الشيء كامل اللي كتفكر فيه هي واللي كيفكروا فيه خواتاتي مصدومات. المهم ما نعاودش لك، خواتاتي مصدومات. السيد طاولة وتجريده وفاسي، وكتعرف دوك البيوضه ديال الفاسه. المهم كتقولي ماما واش انتي مشيتي ليا قل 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 قل، ما عرفتش كتهضر قا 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 قا، وكتقولي اويلي راه مثل الحرام مشيتي ليا غير لهادوك، ما بقيتي كتنقزي غتجيبها في راسك. المهم دازت الخطوبه، ماما فاش مشاو ماما قالت لي: والله لا رجعوا، الا رجعوا هادو انا ندير لك عرس مطرطق. قلت لها المهم عقلي على الهضرة غادي ديري لي العرس. قالت لي: والله وين رجعوا تندير لك العرس انا. المهم بقاو هذيك الساعة كانت سالات كورونا، يعني كانوا حاليا غير واحد شوية وضروري، يعني الا ما درتيش شي حاجة كنا خايفين انها ترجع كورونا. يا خالتي السيمانة كيعيطوا هما اللي داروا لينا حنا الطياره. ماما تخلعات. ماما قالت لي انت دايرة لي شي حاجه، واما ياك ما زبلتيها انت وياه ولا هذا الشيء راه ما عاديش. قالت لي هذا الشيء راه ما عاديش. قالت لي انا شفت في الحب حتى شفت هذا الشيء ديالكم ما عجبنيش. كتقول او بنتي خايبة وشعرها طالع للسما وكحله وجايبه لي بغيت فاسي. قالت لي حامق عليك وباغيك، لا ياك ما كتقولي غير قولي لي، عرفتي ديك غير قولي لي حتى تقولي لي تنوض تسلخك هذيك، غير قولي لي، غير قولي لي، غير. قالت لي واش شايفك بشعرك، واش شايفك مني ما دايرش المكياج؟ كنقول لها راه عادي، راه صافي، من ديك الهضرة الخاويه وصافي. وكيعيط لبابا وتيهضر معاه وكيعيط لخويا وكيعيط ليهم كاملين. ماما قالت لي هذا السيد هذا راه درويش والله يعمرها دار، وانت بحال انايا ما عرفت شنو فيا انا، هذاك الشيء اللي عطية ليا الله. كتقول لي انا لابد الحرام، راه غادي تعيبينا مع الناس، راه غتخسري لينا وجهنا، راه غديري لينا هكا مع الناس. المهم انايا قلتي زعما كتوضح، قالت لها تخسرينا وجهنا مع الناس. واحد كتقولي غتحشميني مع الناس، واش بغيتي تمشيو حتى تما وما يلقاوش داكشي اللي باغيين وما يلقاوش داكشي، وشوفي خواتاتك وهذه. المهم ما علينا، داز داكشي صافي، عاودوا رجعوا، مني عاودوا رجعوا ماما كتسنى فيهم يقولوا ليها شي حاجة، فهمتي، والو ما جبدوش، هما اصلا ما عرفتش كيفاش كيشوفوني، الله اعلم. المهم صافي داز العرس، ماما اللي دارت لي العرس، درت لها على قد فما، هي اللي دارت لي العرس. المهم واخا هكاك خايفة انني نمشي ونعاود نرجع، بقات خايفة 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 حتى دوزت 4 سنين عاد السيدة ارتاحت، عاد تاكدات. ولكن المشكل اللي طاحت فيه اشنو دابا، فاش هو جايب العين، ومشكل على انه ديما ديك مقارنات بيني وبينه، هذه خايبة. خايبة. هذه المشكل لاني اللي قلت لك جاوبتيني عليه واخا ما دويتش معاك. دابا ملي كنا كنمشيو ديك القضية ديال كيبقاو العائلات، بنات خالاتي وبنات خوالي وخواتي كيبقاو يقولوا لي انا راه الصغار هذا راه يديوه ليك، هذا راه يديروا ليك، فهمتي ديك الهضرة. بلا شحال من واحد مبوكس، بالعكس هذاك البوكس هو اللي كيحشم، وانا اللي داك الخويل شحال كيطير. انا كنت صغيرة كيبغي يهضر معايا شي واحد زوين بزاف كنقول له ما غياخذوه ليا. ورا داك الشيء خالتي دابا انا مني دخلت موبيل ما عمرني دوك الافكار زوين كنقول لها غياخذوه ليا، خليني نتكمش واحد هذا مكمش. ودابا انت شوفي خالتي هذاك المكمش اش كيخرج منه حبيبتي. هي خالتي نشوف نقول لك صراحة، يعني ماشي شي زين، ولكن مقارنة معايا احسن مني. واش فهمت يعني مني والله انا ما كنتش نهضر مع الزوينين وداك الشيء والبياض والطرق يعني واللحية وعاد الخدمة ديالو يعني معاوناه. ودابا المشكلة هو شنو كيدير ملي كنكونوا في العائلة وهذه معاهم، هما عمرهم تعاملوا معايا مزيان، فهمت يعني انا بحال قلتي داك الشخص اللي كان منبوذ، غير انا الحمد لله ما تعقدتش، هذه الحمد لله. ولكن يعني ما عمرني مثلا ماما قد اشكراتني قدام العائلة، او لا اختي مثلا غتشكرني، او لا بابا، او يعني ديك اللعبة ديال انا كنت ديما بوحدي، فهمتي. حتى العائلة انا صحابات درتهم حتى قريت حتى هذه. ولكن ما شاء الله عليك شخصية قوية ما شاء الله عليك بنيتي، الله يخالتي من عند الله، على قد نيتك قلبك غزال ما شاء الله. ربي يخليك يا خالتي الله يحفظك والله. ايوا صافي مني هو كيكون معاهم تيقول لهم انا بنتي، فهمتي، انا كيعيط ليا بنته، راه غنمشي انا وبنتي، او هما في الاول كيصحابو واش والد، واش مزوج والد، هو تيقول لهم انا ويلي بنتي هادي وهادي راه غادي ندير لها وغادي. المهم ما قالتش ما نكذبش عليك الحمد لله، المهم ربي عوضني. الرحمة بنتي شفناك بعين الرحمة. ربي يخليك اخالتي. انا هادشي بغيت نعطيه غير حيت دابا انا كنشوف شي بنات اللي كيكونوا بصح زوينات وكتلقى معقدها الحبوب. الاغلبية سمحي لي قطعتك بنتي، الاغلبية انا لاحظتها دوك المبوكسات بزاف وغزالات تيكونوا معقدات. كنت انا كانوا كيقراو معايا. شوفوا الدريات هذه لاحظتها انا اللي كيكونوا بوكوسات وغزالات تيكونوا معقدات. انا خالتي قراو معايا شي بنات والله الا زوينة تبارك الله، وكتقول لك لا انا عندي الكرش وما بايناش، كتقول لك لا انا عندي بنات غزالات بوكوسات وتتقول لي ناري اختي ناري اكتفي بحال ديري هكا، وانا كانت عندي الثقة في نفسي ملي كنت صغيرة كنت خايبة ونقمش. انا اصلا بحال قلتي كندوي مع عيني وتايقه في راسي واخا ديك السنادر قداش وهذيك. كاينين شي بنات اللي كانوا كيقراو معايا كيضحكوا وكيخبيو سنانهم، كتقول لك لا عيني. ليلى اختي كتجي عندي سكنه من المانيا وكتخرج معايا وكنبقى انا hola guapa كي، قلت لها انا ثقة فيك، قلت لي رد شعرك اللور ويلا فايقه عامرة بالعلاج hola qué bien، قلت لها فرحات كختي على ثقتك. انا ديما كانوا كيقولوا لي غا مادة وجهك، كيقول لي غا مادة داك الوجه. قلت لي اختي انا ريني كدير الثقة hola، قالت لي الدريه هكا كدير qué cómo está cariño، قلت لي بازلك اختي، قالت لي ناري على الثقة فيك زائدة، قالت لي. انا كنت تايقه في راسي، وكاين اللي كيكون beau gosse وما عندوش ثقة في راسو. انا خالتي ما نكذبش عليك، انا ما كنتش عارفه ثقة في راسي، بحال قلتي انا كنت كنقول مع راسي هادشي عطاه لي الله، انا برافو هادشي عليك. الله، يعني ما عندي ما ندير. الله، لا العيالات، لا العيالات. انا دابا المشكل انا نقول لك صراحه، يعني كنت كنشوف انا شعري كان كيعذبني، ما نكذبش عليك، انا كان كيعذبني غير في الدوش. مسألة عادية. نص تاع المغرب كان عنده الشعر مكردل. انا لا، من صغري انا كان عندي الشعر رطب من صغري، حنا عائلتنا كنا عندنا الشعر رطب بزاف. وخالتي اش كنقول لك، راه كلشي دابا. قولي لي نوضي دوشي، قولي لي نوضي دوشي، وجدي راسك للسفر، غدا غنسافر. الله يوصلك على خير خالتي يا ربي. انا المشكلة ماما ما كانتش دابا انا المشكل ملي كنت صغيرة بحال قلتي انا كانت مسؤولة على ماما، هي اللي كانت خصها تعلمني كيفاش، انا ما كانتش كتعرف تعامل ليا مع شعري، كانت كتخليني به هكاك. ايوا ما كانت عندنا الثقافة لا ديال الشعر لا ديال السنان. انا راه طارحت هذا الراجل عاد جاب لي شي تاع السنان. ايوا ما علينا يا خالتي، غنجي لك دابا. معايا ما لقيتش فيه، وملي ديتها معايا عنده ما لقيتش signal، وما وصلت ال signal ب 40 ريال. الا ما كانتش عندنا الثقافة ديال السنان، تا جاي يديني عاد جاب لي مع الدهاز، جاب لي شي تاع السنان مع الدهاز. المهم خالتي، المهم النقطة اللي قلت لك باش سميتو باش نفعتني هضرتك. دابا انا ملي بقوة هذيك الهضرة ديالهم وعندك يدير لك عندك، انا وليت بحال شوية كنبيكي عليه. مثلا تيتعطل في الزنقة كنقول ليه فين كنتي، واخا هو راه قايل لي وانا عارفه، يعني راه كاين معاه. وليتي كتشكي في نفسك. شوية انت واحد النهار كنتي كتهضري واحد ال live تفرجت فيه وانتي تقولي لهم بالعكس انا الراجل يكون على برا، نمشي انا ندوش نطيب ماكله نقد راسي، وليت كندير هكاك. كيجي ما كيلقانيش، كيجي كنبقاو نضحكو، كيقول لي شنو طرا، ولا كيعاود لي اكثر ان ملي ما بقيتش كندير ليه الطيارة. برافو عليك. صافي انا بقيت راسي انني مرتاحة ومخلي لي، يعني كنقول ليه شي حاجة كيعطيها ليا دغيا. الدريات نصيحة، خلي واحد المساحة بينكم وبين الرجال، ديك الو فينك الو فينك ما واكلاش الخبز، خليه يقعد مع صحابو يفوت واحد ساعتين ولا ثلاثة القهوة، كيجي جديد كيلقاك انت دوشتي درتي الماسك لوجهك، ما تبقايش خابيه على الراجل، راه غيرجع يرجع ما عنده فين يمشي، خصوصا لا كنتي مع درويشه وداخله سوق راسك، تنوضي دوشي ديري scrub ولا ما scrub ولا زعما راه تعلمت ديروا scrub هذاك لحمتم يولي رطب، ديروا قادو دابا يجي، دابا يجي عاوز ديروا دابا يجي، ملي يجي لقيت هكاك دوشه يلقاك ماشي انا هذيك الراحة ديالي، فهمتي؟ انا رجعت لي هذيك الراحة ديالي صافي، وليت ماشي ما مسوقاش لي ولكن عادي tranquille، يعني ماشي مرتاحة، وليتي مرتاحة وما كنشوفوش بديك الشوفه اللي كيشوفوا مثلا خواتاتي ولا بنات خالتي ولا هذيك القضية ديال راه شي انجاز ناري ولا ما نعرف اشنو. صافي الحمد لله، هذه اللي كنت باغا نطلع نقول لك غير هادشي، والبنات ثقوا في راسكم. نهار كبير هذا بنتي، كنتي خفيفة على القلب. الله يخليك خالتي والله، الله يحفظك. من الفوق الفوق. امين يا رب، الله يسهل عليك. واش معاه حب الاستطلاع؟ جوج بنيات شعرهم رطب رطب. وخالتي سمعي سمعي، شعرهم رطب من التاريخ يعيد نفسه. لا قالوا لي، كيقولوا لي تسخرتي، كلشي تيقول لي غتسخرتي. تبقاي تسخري الحبيبة ديالي. والبنيته ديالي الصغيرة جاو عينيها بحال شوية هكا ما بين معسلين وخضيضرين، كيشبه الجدات، وكيبداو كلشي تيقول لي زعما كنتي كدعي باش تولدي الزين، وانا والله ما كنت كنتفكر على خير وبخير، يعني بنادم مركز على شي حوايج. بغيت ربي يخليك الفوق الفوق، كنتي خفيفة على القلب وما عمري انا واحد القضية حتى حماتي لوسي كلشي كيبغيني كلشي، حيت ما نعاودش لك هذاك الحب اللي كان ما كانش عندي في دارنا بالمرة لقيته في عائلة راجلي. ماشي ما كانش الحب، اول واحد تنمر عندنا هما والدينا. والدينا. لا انا خالتي شوفي، انا ما بغيتش، انا شوفي انا في الطبع ديالي ما كنركز على، ما كنركزش على داكشي الخايب، ولكن بصح كون ركزت عليه غادي نمرض غير انا، حيت كانوا بحال مثلا انا نقدر نخرج مع اختي ما تبغيش تخرجني مع صحاباتها ما ترضاش بيا، فهمتي؟ ماما ما كانت كدي اختي مثلا شي مناسبات ما تدينيش انا. شوفي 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 شوفي، حنا كبرنا في هذاك الشيء. كانوا كيشدوا الغزالة ديال الدار تيقولوا لها يلاه العرس باش تبان، وهذيك الغزالة ما فيها تجي كتقول لها وين نمشي انا، كتقول كنتي قاعدين الارض. انا من الاول كتقول لي انت ما عندك فين تمشي، ديك القضية ديال انت خليك في الدار. سمعي اقسم بالله الدار عند حنان اختي تقول لها دابا يلاه العرس، حنان اختي طويلة وقلده وجايبه راسها واحد الشعر وتقول لها حنان لا ما غاداش، يلا يا بنتي يلا، نقول لها وين نمشي انا، كتقول لها قاعدين الارض. والله الا نيشان. انا خالتي بحالي بحالي. على العائلة زعما عندها طوموبيل. وانا كنت باي واحد قلت لها نمشي معاك، بعدين الله على فيك حدبه، فين غادي فين غادي؟ قالت لي دايرة بحال داك اللي مع لاله فاطمة، داك اللي عنده يدوروا على البوكوصه ديال الدار، يقولوا لها غير يلاه تمشي نكري لك احسن قفطان، احسن تكشيطه نجيبها لك، ها يلاه معنا والعافية اللي عافيك. امي ما بغاتش نمشي انا، قالت لك فين غتمشي؟ زعما خصهم يبانوا بهذيك البوكوصه ديال الدار اللي زعره وغزاله وخصهم يديوها وانتي بعدي. انا ما كنت انا فهمتي حتى في الاعياد، المهم انا شوف انا مسامحة كل شيء، حتى مثلا حتى في الكسوه، يعني الكسوة كنت انا مثلا ما عنديش الحق نقول شنو بغيت. سوسن مسكينه قالت لك هادشي كيألم الصراحه، اقسم بالله. شوفي نقول لك انا ما عمرو ألمني، عندي شخصية قويه، كنعرف الوالدين كيبغيو يمشيو شي عراسيه كيديو شي وحده قلده، شي وحده زعره، بنت من هذيك بنت عتابو، ايوا يا الزين وانا اش غيقولوا ليا؟ راه خص مولاي الرحمن مسكينه تكون عندها القيمه، وحده قلده فيها 2 متر، عندها الشعر كيضرب بزاف، هي تبان حدا الناس، ايوا يا بنت عتابو على جمال فيها، ايوا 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 شدي كنتي بك متر ولا ربع شدي فيه. والله ما كنت بالعكس، اقسم بالله ما على بالي. حتى انا خالتي والله بالعكس عادي جدا، وحتى شكرا جزيلا دو لوفلي.